وعليا تسقسي وانا بالطبسي ناسي. قال لك يطلع على تليفون يردوله ويمشي تبكي وتوصي وانا تفتح في راسي كل يوم عليا تسقسي وانا بالطبسي ناسي. طرطقت قلبي بالغمرة يا ديما خرجوا الشمرة علي ايوا الزعروت. قال لك والزعروت يعطيك سلاح، قال لك والزعروت يهضر بسماه. اسمع هذه تو الزعروت، اسمعها اسمعها. والزعروت قال لك يهضر بسماه. طرطقت قلبي بالتعمار السيمانة ما ندخلش للدار. طرطقت قلبي بالتعمار والزعرات ما يدخلش للدار. العين عليا بتواقي دعوة الخير تغيقي. اللي نيقرو نيقرو قال لك النيقرو نيقرو سيس. قال لك تتكلم باسمه، قال لك النيقرو والزعروت يتكلم باسمه. ما في شيء ما في شيء. بالخاوي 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 بالخاوي. اسمع هو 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 توحشتكم بزاف يجب وكثر الزعاف. والديا توحشتكم بزاف راني نضرب بزعاف. الو قال لك شو بالك على مولي السلطان. قال لك يحيى الزواوي موسى شركة الحليب. ربي خليني يصلح صاحبي يحيى عزيز عزيز عربي شيطان. اسمع اسمع اسمع. هاك رقم وحمي نسوني في همي يا عليه جات فيا وانا صغير في هذه الدنيا عليه. اي ولد العبيطي قال لي على العبيطي. قال لي خيمة كبيرة على. قال لي اللي يجي ياكل حنايا خيمة كبيرة يا العبيطي خيمة كبيرة. خويا العين عليا متواقي دعوة الخير سلامي. هاي اي معوانا النيقرو. قال لي اوصل بلي صالح ولاده صالح ولاده ديدن. قال لي ديدن وديدن. قال لي سيفو جزيرة صاحبي. قال لي غيهار. اسمع اسمع هذه انا صغير في هاد الدنيا عليه جات غير فيا. يوسف بهلول صغير في هاد الدنيا عليه جات غير فيا. والديا توحشكم بزاف راني نضرب بزعاف. طبيعة والديا توحشكم بزاف. تعلاش انا تعلاش شيبولي الكحلاش يا صاحبي وخويا. تعلاش قال لك النيقرو والزعروت جيبولي النيقرو. في الطبيعة روحوا كحلو سيس سيس نيقرو نيقرو سيس. قال لك النيقرو برحوا بالازوز نيقرو نيقرو. جيبوا لي النيجرو يا كحلو كحلو، جيبوا لي النيجرو. نيجرو نيجرو قال لك ماذا وزع وتتكلم الشكام يسألم. قال لك كيف بغيتو راني هنا. اخوتي سي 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 اش اشرب انا sécurité، هاي خلوهم يفوتوا معليش، خلوهم خوتي خوتي sécurité، خليهم يفوتوا معليش صاحبي. طب يا خوتي سيس سيس اش اشرب قال لكم مولاي سلطان وسعونا جا.